بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعناكم بحلقة جديدة عن PUBG Mobile، واليوم يا اصدقائي موعد نهاية ال season الحالي وبداية ال season الجديد اللي هو season 22. فقبل ما نبدا المقطع يا شباب، اتمنى من عندكم تخلون like للمقطع، والما مشترك بالقناة يشترك ويفعل زر الاشعارات. فما طول عليكم بالمقدمة، خلوكم مع المقطع. okay اصدقائي، طبعا كالعادة وقبل ما نبدي بالشرح، مسابقة الشعبية ما زالت مستمرة ومستمرة طوال شهر رمضان. مسابقة الشعبية تعتمد على التصنيف الاسبوعي للشعبية، التصنيف الاسبوعي ب1، 2، 3، كل اسبوع راح يتغيرون هذول اللي موجودين هنا. بمقطع المهمات راح انطي شعبية 340 شدة الاول ثلاثة موجودين بالتصنيف الشعبية الاسبوع. فاذا حبيت تشارك مسابقة الشعبية، ال ID على الشاشة وموجود ايضا باول تعليق مثبت، ارسل شعبية وان شاء الله راح تحصل على 340 شدة. فنرجع وياكم يا اصدقائي، اللي هو موعد نهاية ال Royal Pass ال season الحالي اللي هو ال season 21. مثل ما تشوفون يا اصدقائي، اذا رحنا على ال Royal Pass ورحنا هنا، مكتوب انه ينتهي ال Royal Pass يوم 19/4، بس هو فعليا ما راح ينتهي يوم 14، العفو، 19/4. ال Royal Pass ال season الحالي راح ينتهي يوم 20/4 الساعة 3 الفجر. تمام، نهاية Royal Pass ال season الحالي راح ينتهي الساعة اللي ينتهي اليوم 20/4 الساعة 3 الفجر، ويبتدي عندنا ال Royal Pass ال season 22 ان شاء الله نفس اليوم اللي هو يوم 20/4 الساعة 5 الفجر. اكرر يا اصدقائي، موعد نهاية ال Royal Pass ال season الحالي راح ينتهي يوم 20/4 الساعة 3 الفجر، وبداية ال season الجديد اللي هو season 22 راح يبتدي يوم 20/4 الساعة 5 الفجر، يعني بعدها بساعتين. بالنسبة للتقييم، التقييم ما راح يتصفر ويانا يا أصدقائي، التقييم راح يستمر ويانا نهاية Royal Pass ال season 22 أي شهر القادم، يعني ال season راح يبقى مستمر وراح تقدرون تلعبون تقييم لحد ما يبدي ال season 22 وينتهي ال season 22، يلا يتصفر التقييم. حاليا التقييم ما راح يتصفر. تمام، فاللي هنا يا اصدقائي راح اترككم مع ال Royal Pass او تسريبات ال Royal Pass ال season 22 اللي هو ال season الجديد من RP 1 الى RP 50، وهذه هي التسريبات او هذا ال Royal Pass بشكل جديد، ومثل ما راح ينزل عندنا داخل اللعبه هو هذا راح تشوفونه الان. فاتمنى من عندكم يا اصدقائي تخلونا like للمقطع، والما مشترك بالقناه يشترك ويفعل زر الاشعارات. فما طول عليكم يا اصدقائي، خلوكم مع التسريبات. ادوس موافق. حلو، يعني هاي باقي شوية راح يطلع لي يصير 11. يا رب هيك بيطلع اثنين. تتوقعون يطلع اثنين؟ بس وحدة. okay، 11، باقي لنا بس وحدة. يا رب يا رب تطلع لنا هسه، يا رب يا رب تطلع هسه، يا رب روح يا رب. okay، قطعة قطعة. الله، والله ما طلعت لي. تمام، طيب نفتح 10، ان شاء الله راح تطلع لي. اتوقع راح تطلع لنا، اتوقع راح تطلع قطعة قطعة ابو الغيرة. يلا ببجي، قطعة قطعة قطعة. لا، هذا لا يجوز. يلا هسه طلعت اكيد ان شاء الله. okay، حتى خطي اكيد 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 اكيد. الله، اوه، بعد شوي نفتح واحدة، جيبها وحدة. okay، جيبها. حلو حلو حلو، صار عندنا 12، راح نقدر نسترد هذه البدله. والله يا شباب البدلة كلش حلوة وعجبتني هوايه. انتم ممكن تقولوا ارائكم، هل عجبتكم هذه البدلة او لا؟ مثل ما تشوفون يا اصدقائي عجبتني هذه البدلة وراح انزلها شنو راح البسها. okay، خلينا نحط screen. مثل ما تشوفون يا اصدقائي، طبعا هذه البدلة اللي عجبتني هواية، واللي عجبتني بها اكثر شيء مو بس هي، طبعا الرقصة مالتها. مثل ما تشوفون يا اصدقائي ندوس عليها، ومثل ما تشوفون تطلع لي هذه الرقصه. يا سلام، حلو حلو حلو. مكان هاي الهوسه حط هاي الرقصه، ما شاء الله. طبعا حتى البدلة هذه قطاع الراس صار عليها فد حلو. okay، مثل ما شفت يا اصدقائي هذه هي العجله، طلعنا هذه البدله، وان شاء الله بالايام القادمة نشوف بدله ثانية نطلعها. تعجبني بدله، اقلب البدلات ونشوف. okay يا اصدقائي، طبعا لا تنسون اللي يحب يشارك بمسابقه الشعبية يرسل ال ID، يرسل ال ID شنو، يرسل شعبية على هذا ال ID الظاهر امامكم.